Guys، 3 شهور، قريب قريب 3 شهور ما درت vlog، mais دوكا خلاص صيف صيف وقت les vlogs. Guys، bon، ما نهدرش بزاف. انا 3 شهور ما درت vlog. كي درت vlog حنبدا على 5 تاع الصباح، تما نقلعو directement، حنروحو شهر، تما تقدروا تقولوا نقلنا، كيما تقول ماما نقلنا كاع الدار. Anyway، just تبعوا ال vlog، ما تنساوش ديروا like، subscribe، comment، بارطاجيو la vidéo and thank you so much. كاع وانا راقده parce que كنت مازال غير الحق نرقد، parce que من البارح كنت مازال ما رقدتش. صبيا هذا وين نط، انا حابه la plage. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday. You guys، شوفوا ندير لكم دوره صغيره في الدار تمتم، parce que الدار بزاف صغيره تاع الصيف، يعني باينه تاع les vacances. So yeah، let's go. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not. كي تدخلوا هنا، bon، الحاله شويه مخربه، مازال ما ستفناش كلش. اليوم ناخذ سنه تلقاو هنا صالون ولا ما باليش، المهم بلاصه هكذا في الدار صغيره. هنا تلقاو بيت، هنا كوزينه. شوفوا كيفاش رانا نستفو كاع، parce que من العيد حنجوزو هنا. يعني هنا la salle de bain. هاد voilà، وهنا بيت واحد اخرى، وهذا مكان هنايا مور الكوزينة ولا مور الدار كاع، وسط الدار واحد اخر.